المسلمين وننعم بينما هم سائلين، ننعي هذا لا نوالي. فنأخذ من رسولنا كل مسرى ونحسب ذلك الإنفاق أجرا، وننفق لا نخاف اليوم فقرا، فلا تدري يمين من شمالي، فلا تدري يمين من شمالي. فنأخذ من رسولنا كل مسرى ونحسب ذلك الإنفاق أجرا، وننفق لا نخاف اليوم فقرا، فلا تدري يمين من شمالي، فلا تدري. ألف شكرا.